آمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله وباليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. هذه الآيات فيها مسائل. المسألة الأولى في سبب نزول هذه الآية ليسوا سواء. ذكر أهل العلم أنه في سبب نزولها أن النبي صلى الله عليه وسلم أخر يوما صلاة العشاء، ثم قال أنه لا يصلي هذه الصلاة من أهل الكتاب أحد إلا هذه الأمة، فأنزل الله جل وعلا ليسوا سواء، وهذا من العدل، لأن من أهل الكتاب من آمن وسيأتي صفاتهم التي هي من صفات الصالحين، وأيضا فيها كما سيأتينا إن شاء الله أنه الذي يريد الصلاح عليه أن يتصف بهذه الصفات. وقيل في سبب نزولها أنه لما آمن بعض أهل الكتاب كعبد الله بن السلام قالت اليهود آمن الشرار، يعني شرارنا هم الذين آمنوا، هذا من خبثهم ومن ظلمهم وعدم اعترافهم بالحق، لأن الذي آمن هم الأخيار. أنزل الله جل وعلا ليسوا سواء من أهل الكتاب. ليسوا سواء من أهل الكتاب. أهل الكتاب تطلق على اليهود وعلى النصارى وعلى كل من أنزل عليه كتاب، لكن الغالب في الاستعمال أنها تطلق على اليهود وعلى النصارى. أمة يعني جماعة، أمة يعني جماعة. قائمة هنا قائمة بمعنى ثابتة على أمر الله، مستقيمة على أمر الله، مستقيمة على شرع الله. ليس القيام هنا بمعنى القيام على رجلين، لا، المقصود هنا قائمة تعطي معنى الثبات، قائم على شرع الله، قائم مستقيم ثابت على شرع الله. والصفات هذه الأمة الجماعة، إيش هي الصفات هذه الجماعة الذين ذكرهم الله جل وعلا أنهم من الصالحين؟ من صفاتهم يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. وهنا ليس المقصود أنهم يتلون القرآن أثناء السجود، لأن هذا منهي عنه، لكن معناه أنهم جمعوا بين الصلاة والتلاوة، ولأن الصلاة فيها السجود، وأقرب ما يكون العبد إلى ربه في حال السجود، هذه الحال للعبد حالة شريفة، أنه يسجد بين يدي الله جل وعلا. فالصلاة جمع فيها تلاوة القرآن وجمع فيها السجود لله جل وعلا. ولأنه صلاة الليل صلاة مشهودة، ولأنه ذكر الله جل وعلا أنه الليل هو أشد وطئا وأقوم قيلا، فذكر هنا الليل. وهذا فيه فائدة، الله جل وعلا لماذا ذكر هنا أنه من صفات أهل الصلاح أنهم يتلون آيات الله؟ هذا فيه دلالة على أن هذا القرآن وهذه الآيات من أعظم ما يتقرب فيه العبد إلى الله جل وعلا. هذه الآيات يا أخوة هي رسالات الله إلينا، كما كان السلف يقولون هذه الآيات هي رسائل من الله للعبيد، رسائل من الله للعبيد. فأعظم كلام في هذا الوجود هو كلام الله جل وعلا، فالعبد يتقرب إلى الله جل وعلا بكلامه. حتى أهل العلم يقولون أنه في الليل أو في النهار، لكن لأنه الليل هي أشد وطئا، العبد يا أخوة إذا قرأ القرآن ليرتله ترتيل،
يعني يعلي به صوته على قدر ما يسمع، لأن في ذلك يعطيه قوة لنفسه. إذا رتل القرآن ورتل القرآن ترتيلا، يعني لا تحاول تقرأه بنفسك، اقرأه مرتلا، يعطيك قوة، يعطيك طمأنينة. وأعظم ما يعالج به القلب هو القرآن ترى. لذلك كان السلف ضربوا لنا أروع الأمثلة في تلاوة القرآن في قيام الليل، وسيأتينا إن شاء الله يعني عما قليل شهر التلاوة والقرآن. فاجعل لنفسك من الآن برنامجا أنك ترتل هذا القرآن، أنك تراجع هذا القرآن. يعني حاول يا أخوة في رمضان اجعل لك برنامجا يختلف عن الأشهر الأخرى. اترك كثير من المسائل التي ممكن تؤجلها إلى ما بعد رمضان. اترك كثير من المطالعات التي ليس فيها نفع، كثير من قضاء أوقات ليس فيها نفع. اجعل من أوقات رمضان ومن دقائق رمضان وليالي رمضان ونهار رمضان عبادة، واجعل من الليل يعني فرصة لقراءة القرآن. اختم القرآن مرة مرتين ثلاث، لكن ليس المقصود الختمة مجرد الختمة، لا، اقرأ بترتيل، بتدبر، اقرأ التفسير. اجعل لنفسك وردا في رمضان ترتل القرآن ترتيلا. لذلك يا أخوة هنا من صفات أهل الصلاح، من أول صفاتهم التي ذكرت في هذه الآيات، قال أمة قائمة يتلون آيات الليل. لذلك يقول أهل العلم الذي يريد الصلاح عليه بالقرآن، لأن الله جل وعلا ذكر هذه الصفة بالإضافة إلى ما سيأتي له قيام الليل. أمن هو قانت آناء الليل، أمن هو، انظروا، أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. الآية ما ذكر النقيض لهؤلاء، يعني هل يستوي هذا أم هو نائم ولا يقرأ ولا يرجو ولا؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. هؤلاء علموا معنى قيام الليل، علموا معنى وراءهم يوم، وراءهم آخرة، علموا ويعني حققوا معرفتهم بالرب جل وعلا. لذلك يعني هنا قال أمن هو قانت آناء الليل. قانت يعني خاشع منقاد لله جل وعلا آناء الليل، ساعات الليل، ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. هل يستوي هذا بمن هو ليس كذلك؟ لا يستوي. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، تشبه هذه الآية. لذلك قال قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون، فذكر السجود لأنه من أشرف يعني أحوال الصلاة. ثم ذكر من صفاتهم يؤمنون بالله، والإيمان بالله أعظم ركن من أركان الإيمان، لأن أركان الإيمان كم؟ 6: الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، وهذا متفق عليه، دل عليه القرآن والسنة والإجماع. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وإيش؟ كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. ثم ذكر إيش؟ القدر في آيات أخرى، إنا كل شيء خلقناه بقدر. وذكرت في حديث جبريل في سياق واحد، قال ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. والإيمان بالله يتضمن الإيمان بوجود الله وبربوبية الله، بأنه الرب المالك السيد الرزاق المدبر، هي صفات الربوبية لله جل وعلا، وهذه ما انكرها أحد.
حتى الكفار ما انكروا ذلك يا أخوة. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. يعني الكفار الذين بعث فيهم النبي صلى الله عليه وسلم ترى ما كانوا ينكرون وجود الله، والدليل في القرآن: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. ويذكر أن عبد المطلب لما إبرهة أراد أن يهدم الكعبة وأخذ حلاله إلى وإبله إلى الجبال، قال: يا عبد المطلب تترك البيت؟ قال: للبيت رب يحمي، للبيت رب يحمي. وكانوا يعظمون البيت، وكان عندهم طواف وعندهم سعي بين الصفا والمروة. أجعلتم سقاية الحاج، يعني في حجاج، هذا قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر. فعندهم عبادات إذن، لكن أشركوا بالله، وأشركوا بالله بشبهتين: بشبهة التقرب وبشبهة الشفاعة، وذكرت في القرآن كلا الشبهتين. قالوا: نحن ما نعبد الأصنام، هذه الأصنام ما نعبدها، ما نعتقد أنها هي التي تخلق وهي التي تميت وهي التي ترزق، هذا ما نعتقده، لكن هذه تقربنا إلى الله. ما هو دليل هذا الكلام؟ قال الله جل وعلا: ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء، من دونه يعني من دون الله أولياء، ما نعبدهم إيش إلا ليقربونا إلى الله زلفى. زلفى يعني قربة، يعني نريد من هذه الأصنام تقربنا إلى الله. هذا لسان، يعني هذا على لسانهم هم، يقولون: نحن عندنا ذنوب وعندنا كذا وعندنا كذا وعندنا كذا، فنحن يعني كأن لسان حالهم يقول: نستحي أن نطلب من الله مباشرة فنتقرب إلى هؤلاء. هذا خطأ عظيم. والشفاعة قال الله جل وعلا: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم، ما لا ينفعهم ولا يضرهم، ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. هذين الشبهتين ذكرهم الله في القرآن وردها. لذلك توحيد الربوبية ما كان ينكره الكفار، لكن مشكلتهم أي في توحيد العبادة، ما كانوا يصرفون العبادات لله جل وعلا وحده. حتى في التلبية يا أخوة، التلبية يقولون: لبيك اللهم لبيك. هذا من يقول؟ الكفار قريش: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك إلا شريكا تملكه وما ملك. إلا شريكا في العبادة، لكنه ما يصرفون له، يعني ما يعتقدون أنه رب، لذلك يقولون: إلا شريكا تملكه وما ملك. أنت تملك هذا الشريك وهو ما يملك شيء. في تلبيتهم، وهي ذكرت في السنن. وتوحيد الأسماء والصفات، يعني الإيمان بالله يتضمن الإيمان بوجود الله، الإيمان بربوبية الله، الإيمان بألوهية الله بأنه المستحق العبادة، والإيمان بأسمائه وصفاته. الرب الذي نعبده يا أخوة مجرد من الصفات أم له صفات الكمال؟ الله حي، الله جل وعلا يسمع، الله جل وعلا يبصر، الله جل وعلا كريم، الله جل وعلا لطيف، الله جل وعلا يتكلم. هاي صفات من؟ صفات الرب الذي نعبده جل في علاه. قال: هذه من صفاتهم، من صفات أهل الصلاح. ومن صفاتهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. يأمرون بالمعروف، يأمرون بالتوحيد، يأمرون بالصلاة، يأمرون بالطاعة، يأمرون بالأخلاق، يأمرون بصلة الأرحام، يأمرون بالعفة، بالعفاف، بالصدق. هاي كله معروف يأمرون به. وينهون عن المنكر، ينهون عن الشرك، ينهون عن البدع، عن المعاصي، عن الظلم، عن الفسوق، عن الفساد. هذه كلها ينهون عنها. وهي من صفات أهل الصلاح أنهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ولا شك أنه جاءت هنا بصيغة الجمع، فمن صفات من أسباب الصلاح أيضا أنك تصاحب الأخيار الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات. مسارعة
الله جل وعلا ذكر في القرآن في أكثر من آية وحث أهل الإيمان وأمر الإيمان أنه للخيرات سارعوا، سابقوا، تنافسوا. قال والسابقون السابقون أولئك المقربون. قال وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. يتنافسون على أعمال البر، يتنافسون على الدنيا، أمة مقلوبة كلها، والله يتنافسون على الكرة ويتنافسون على إيش؟ يتنافسون على إيش؟ على أعمال البر. قال وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، سارعوا. فانظر، مسارعة، مسابقة، تنافس على أعمال البر. عندما تنظر إلى أناس أهل صلاح أهل تقوى نافسهم يا أخي في هذا البر. أما في الدنيا ما ذكرت المنافسة في الدنيا. قال الله جل وعلا فامشوا في مناكبها، فامشوا، صح؟ هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا مذللة، فامشوا. ما قال سارعوا ولا قال سابقوا ولا قال تنافسوا، قال امشوا، امشوا، اطلب الرزق، لكنه مو بسرعة ومنافسة وقتال. رزقك يأتيك، أن تأخذ بالأسباب بهدوء يأتيك رزقك، كما أن الطير تغدو خماصا وترجع بطانا. انظر الصباح، أطلع وطلعت الشمس، قبل طلعت الشمس بنص ساعة كم من الطيور تذهب وتأتي وتروح، وما يأتي المساء إلا وجميع هذه الطيور ترجع إلى أعشاشها وهي إيش؟ وهي شبعانة. آلاف مؤلفة من الطيور، سبحان الله، منذ الصباح. مناطقنا هي مناطق قروية، أطلع اليوم قبل صلاة الفجر بنص ساعة، وانظر الطيور التي تخرج من يعني النخيل ومن الزرع تذهب، وقبل المغرب بنص ساعة تراها تجد كلها شبعانة، تغدو خماصا، يعني ليس فيها في بطونها شيء، وترجع بطانا ممتلئة. فامشي بهدوء يا أخي. لكن في الآخرة نافس أهل الصلاح، اجعل لك سهم في كل عمل من أعمال البر. ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. إذا سألك أحد ما هي أسباب الصلاح قل اقرأ هذه الآية. إذا سألك أحد كيف أستقيم قل اقرأ هذه الآية، طبقها. إذا سألك أحد قال لك والله يا أخي أنا أتمنى أنصلح، أجد في نفسي ضيق، أجد أنه يعني بعيد عن الصلاح، قل اقرأ هذه الآية، طبقها. اقرأ القرآن، صلي بالليل، اسجد لله، حقق التوحيد، حقق الإيمان باليوم الآخر، تحقيق، أمر بالمعروف، انهى عن المنكر، سارع في الخيرات، تكون من أهل الصلاح. لذلك قال الله جل وعلا وأولئك، يعني هؤلاء المشار إليهم، وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه، لهم أجرهم كامل، الله جل وعلا لا يظلمهم، كل خير يفعلوه. قال وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. الله عليم بالمتقين وبغير المتقين، لكن هنا من باب التحفيز، لأن الآيات جاءت في بيان صفة أهل التقوى وأهل الصلاح، فناسب أن تختم هذه الآيات بأن الله عليم بالمتقين، والله أيضا عليم بالكافرين وبالفاسقين وما يعزب عنهم مثقال ذرة. لكن هنا الآيات في ذكر من؟ أهل التقوى والصلاح، فناسب أن تنتهي هذه الآية بإن الله والله عليم بالمتقين إلى هنا. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.